مرحبا أصدقائنا محبي قناة تعلم علوم وتكنولوجيا الأعزاء في فيديو جديد. مئات من وحدات المعدات الثقيلة تقوم بحفر أطنان من التربة والصخور في منطقة شاسعة، ومئات أخرى من آلياتهم تستخدم كتقنية متقدمة لأداء مجموعة متنوعة من المهام. تبنى جسور قياسية عالمية بتقنيات تراعي التأثير البيئي، وذلك للحد من الضرر المحتمل على الطبيعة. يتم استثمار آلاف الساعات من العمل في تشييد مراكز ضخمة لتحويل البضائع من وسيلة نقل إلى أخرى. هذه الصور ليست من الصين، حيث تعتبر هذه المشاريع الضخمة شائعة، بل من موقع بناء نشط في لاتفيا، ليتوانيا وإستونيا. النتيجة ستكون بنية تحتية متكاملة بطول 870 كيلومتراً، تعيد بثروة في وسائل النقل لهذه الدول وربطها بأوروبا. شارك حلف الناتو في هذا المشروع باعتباره أحد أهم الأولويات الاستراتيجية في الوقت الراهن. شيدت أولى السكك الحديدية في إستونيا ولاتفيا وليتوانيا خلال فترة انضمامها لإمبراطورية الروسية، وبعد الاستقلال شرعت هذه الدول في تحديث شبكات السكك الحديدية، خاصة أن تكون ملكيتها خاصة. لكن سرعان ما أعيد ضمها للاتحاد السوفيتي، الذي أعاد تأهيل السكك الحديدية لخدمة مصالحه الخاصة. عقب انهيار الاتحاد السوفيتي في التسعينات بدأت دول البلطيق بالاندماج مع أوروبا، لكن بقيت شبكاتها الحديدية معزولة عن الدول الأوروبية المجاورة بسبب الاختلاف في عرض السكة. فدول البلطيق تستخدم سكة بعرض 1520 ملم، وهو العرض السوفيتي، بينما تستخدم دول الاتحاد الأوروبي عرضا موحدا يبلغ 1435. رغم أن الفرق يبدو بسيطا، إلا أنه يخلق عقبة كبيرة، فكل القطارات المتجهة من أوروبا تضطر للتوقف في الحدود الليتوانية البولندية لتبديل العربات. هو ما يتطلب رافعات ضخمة وجهدا بشريا ويؤدي لتأخير كبير. ما يزيد من المشكلة هو أن جزءا كبيرا من الشبكة الحديدية لا تزال تعود لفترة إمبراطورية الروسية، أي أكثر من 100 عام. رغم وجود عمليات تحديث، إلا أن العديد من الأقسام لا تزال مزودة بعوارض خشبية مهترئة وجسور غير قادرة على تحمل الأوزان الحديثة، ما يجبر القطارات على خفض سرعتها أو تغيير مسارها، وبالتالي يطول زمن الرحلة وترتفع التكلفة. في دول البلطيق السرعة القصوى لقطارات الركاب غالبا لا تتجاوز 120 إلى 100 كيلومتر، وللشحن حوالي 80 كيلومتر، بينما في أوروبا تسجل سرعات أعلى بكثير، تصل إلى 160 كيلومترا في الخطوط العادية و350 كيلومترا في القطارات السريعة مثل فرنسا، ألمانيا وإسبانيا. نتيجة ضعف السكك الحديدية تعتمد الدول الثلاث على الشاحنات، مما يؤدي إلى ازدحامات وتأخير في توصيل البضائع، وبالتالي خسائر بملايين اليوروهات سنوياً. الشركات القائمة تفقد اهتمامها، والمستثمرون الجدد يترددون في دخول السوق. الأهم من ذلك أن الوضع يهدد أمن المنطقة. في حال حدوث أزمة تتطلب نقلاً عسكرياً سريعاً من بولندا إلى دول البلطيق، قد يستغرق ذلك أياماً بسبب ضعف البنية التحتية، مما يزيد من ضعف المنطقة استراتيجياً. الناتو يقر بذلك ويؤكد الحاجة إلى مشروع يحل هذه المشكلات. رايل بالتيكا هو مشروع إنشاء لخط حديدي جديد عالي السرعة بطول 870 كيلومتراً، يبدأ من تالين في إستونيا ويمر عبر بارنو، ريجا، بانيفيزيس، كاوناس وفيلينيوس في ليتوانيا وصولاً إلى حدود بولندية. المشروع سيبنى وفق المعايير الأوروبية لتفادي مشاكل التوقف مع السكك السوفيتية، وسيكون المسار مزدوجاً ليسمح بحركة القطارات في الاتجاهين دون تعارض.
المسار الجديد سيصمم بأعلى معايير السلامة، خاصة ضد الكوارث الطبيعية مثل الانهيارات الأرضية، حيث تستخدم تقنيات تدعيم متقدمة مثل الحواجز الجيولوجية الأساسية العميقة والجدران الداعمة. الجسور والأنفاق ستكون مرتفعة عن الطريق لتفادي أي تقاطع مباشر مع السيارات. ستبنى مئات من المنشآت مثل الأنفاق والجسور بسبب طبيعة التضاريس التي تتطلب المرور فوق أنهار وبحيرات. سيتم استخدام أحدث الأنظمة الإدارية الأوروبية للسكك الحديدية ERTMS التي تستخدم حالياً في أكثر من 130 ألف كيلومتر من السكك الحديدية في أوروبا. تستخدم شبكات الألياف البصرية والكاميرات للمراقبة مزودة بالذكاء الاصطناعي لتحليل حالة المسارات بدقة تصل إلى عدة مليمترات. يشمل المشروع بناء 3 موانئ متعددة الوسائط لربط السكك الحديدية بالموانئ البحرية، كما سيتم بناء 7 محطات دولية للركاب قابلة للتوسعة لاحقاً لتشمل المطارات والمرافق. في العاصمة ريغا مثلاً ستكون المحطة قريبة من المطار مع مبانٍ زجاجية وجسر يربط القطار بالطائرة مباشرة. ولأن الاتحاد الأوروبي يولي أهمية كبيرة للبيئة، فقد تم إجراء دراسات بيئية وجيولوجية وبيولوجية شاملة قبل بدء الإنشاء، بالتعاون مع جامعات متخصصة لتقليل الأثر السلبي على الطبيعة قدر الإمكان. أصدقائنا، نترككم مع بقية الفيديو، نتمنى لكم فرجة ممتعة. لا تنسوا أننا سنلتقي غدا في حلقة جديدة وموعد جديد، فكونوا في الموعد. إلى اللقاء، باي باي، نحبكم.